في هذا الفيديو غادي نهضروا على واحد الطوموبيل اللي ما يمكنش شي مغربي ما يكونش ركب عليها. الا ما كانتش عندك غتكون عند صاحبك ولا شي واحد من عائلتك، او تكون ركبتي عليها في الطاكسي، او تكون تعلمتي فيها السوقان حيت كانت في ال auto-école. وهي اللي بدات بال plan ديال الطوموبيل الاقتصاديه. الطوموبيل هي الفيات اونو. La date de production ديال فيات اونو بدا في 1984 وسالا في 2002، خرجوا منها 3 phases. وال phase الاولى ديال فيات اونو كانت في 1983 حتى 1989، وفي 1984 خدات الطوموبيل العام في اوروبا وبدات تدخل المغرب في 1987. ال phase 2 ديال فيات اونو اللي هي الروستيل بدات في 1989 حتى 1995. تبدا الطوموبيل في الشكل ديال les phares وديال les feux rouges، وحتى في الطابلو في l'intérieur تبدل. وهاد ال phase فين بدا تيدار المونتاج ديال الاونو في المغرب سوماكا. ال phase 3 من 1995 حتى 2002، الصراحة ما تبدل والو في الطوموبيل في هاد ال phase، غير تزادوا des options بحال la clim و les vitres avant électriques. في 2002 غادي تحبس la production ديال اونو في سوماكا. Les motorisations اللي كانت كتجي بهم فيات اونو في les phases كاملين، في ال motorisation essence كاين 0.9 لتر 45 الخيل، وال 1 لتر 45 الخيل و50 الخيل، وال 1.1 لتر 55 الخيل و60 الخيل، وال 1.3 لتر 68 الخيل، وال 1.4 لتر تيربو 105 الخيل و118 الخيل. في ال motorisation diesel كاين 1.3 لتر 45 الخيل، وكاين 1.4 لتر TD يعني تيربو 72 الخيل، وال 1.7 لتر 58 الخيل. وكانت كتجي boîte vitesses manuelle 4 rapports في les modèles الاولى، من بعد كتجي boîte vitesses manuelle 5 rapports. وكانت version فيات اونو haute performance اللي هي فيات اونو تيربو IE، كانت كتجيب موتور 1.4 لتر turbo injection électronique اللي هي l'abréviation ديال IE. Puissance ديالها 105 الخيل، في الوزن ديال الطوموبيل 900 كيلوغرام. L'accélération من 0 ل 100 8.3 ثواني، top speed 200 كيلومتر في الساعه. كانت فوقتها المنافسة ديال بيجو 205 GTI، رونو سوبر 5 GT turbo. في هذاك الوقت كان الثمن ديال فيات اونو تيبدا من 40000 درهم حتى 70000 درهم على حساب ال version وال phase ديال الطوموبيل. الصراحة ال prix ما لقيتش شي تفاصيل، الا كانت شي اضافه خليها في ال commentaire باش نعرفوا الثمن ديالها كاملين. السبب باش الفيات اونو خدات الشعبية في وقتها كانت رخيصة واقتصادية، وال pièces ديالها كان موجود، وحتى في réparation ديالها كانت بسيطة وصباره يعني fiable. هذه هي فيات اونو. حاولت ندير شوية ديال la nostalgie في هذا الفيديو حيت كلشي تقريبا دوز الفيات اونو. الا ما ركبتيش عليها او ما كانتش عندك غتكون تعلمتي فيها، او على الاقل ركبتي فيها في الطاكسي، ولا كانت عندك شي تجربه معاها خليها لي في commentaire.